صار الوقت للدنيا توقف، صار الوقت العالم يرتاح، صار الوقت للسما تصفى ونراجع كل شي راح. صار الوقت نشوف الصورة أكبر، لما نشوف الأشياء من بعيد، نتأمل بكل شي موجود عنا ونرجع نبدأ من جديد. صار الوقت نفكر بكل حدا بدون ما نشوف أي حدا. صار الوقت نفكر بوعي أكتر حتى البلد تكبر وتعمر. فترة وبتعدي. لما قوتنا كانت وإحنا مجتمعين، قوتنا اليوم وإحنا مفترقين. مع كل ظرف بنخلق قوة ونحول كل تحدي لفرصة، وبكرة كل شي رح يرجع زي ما كان. بعد الراحة بهمتنا رح نمشي لقدام، رح نرجع نجتمع بمحبة أكتر، رح نرجع نفرح مثل قبل وأكتر، رح نرجع بإصرار وعزيمة أكبر، وبطاقتنا رح يرجع هالبلد يعمر.